أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة يا رب. كل من دخل الفيديو كيشاهدني الآن أو تكتشاهدني الآن داخل الفيديو بغرض الشفاء، يا رب أسأل الله العظيم أن يشفيك شفاء لا يغادر سقما، وهو القائل ادعوني أستجب لكم. فإن شاء الله تكون ساعة استجابة ويكون دعائي مستجاب بإذن الله. وكذلك لا تنسوا تدعوا لبعضكم في التعليق، لأن الدعوة عن ظهر الغيب تكون مستجابة. فيلا بسم الله على بركة الله. لا تنسوا طبعا لايك للفيديو فقط لتعم الفائدة ويصل الفيديو للناس اللي بحاجة لمثل هذه الوصفة. إذا أحبابي اليوم جبت لكم كمادات ممتازة تزيل السعال القوي والبلغم من الرئتين في ليلة واحدة فقط بدون تكرار. في نفس الوقت سوف تروا نتائج مباشرة بعد الاستخدام. هذه كمادات ما شاء الله تنفع حتى الأطفال الذين لا يريدون أو لا يستطيعون تناول أو تحمل طعم الأعشاب أو الوصفات اللي كنت عطيتكم، وصفات الطبيعية ممكن ما يستحملوا طعمه، فهذا تعملهم حتى للأولاد. غادي تلاحظوا ما شاء الله في أول استخدام نتائج مبشرة ما شاء الله. فبسم الله على بركة الله. طبعا هذا العلاج طبيعي، طبعا كيف كتلاحظوا مكونات طبيعية، والأهم من هذا الشيء أنه مدهش، ويعني مدهش بشكل خارق. فبسم الله سنحتاج في المكونات. عندي هنا دقيق أبيض عادي، عندي هنا عسل النحل اللي هو عسل طبيعي، وعندي زيت الزيتون طبيعي. إذا في الحالات القصوى لم يتوفر زيت الزيتون تستخدموا الزيت العادي لا مشكلة. إذا ولا ننسى كذلك الرشح، وكذلك مختلف أو جميع أمراض الجهاز التنفسي. فما شاء الله هذه الوصفة تريح من جميع هذه الأشياء، وحتى لو كانت توصل درجة حادة، يعني السعال الحاد والبلغم الحاد يعني الزائد، فما شاء الله بواحد الفعالية كبيرة جدا. فقط هي هذه الوصفة عبارة عن كمادات، فبإذن الله تعالى تخلصكم من جميع هذه المشاكل في ليلة أو في مرة واحدة. إذا بسم الله. إذا كيف ما ذكرت لكم هنا عندي هذه المكونات، فقط 3 مكونات. إذا سنأخذ كمية من الدقيق بهذا الشكل. سنضيف عليها أول شيء زيت الزيتون بهذا الشكل، هكذا تقريبا ملعقة من زيت الزيتون. كتبقى الكمية على حسب مثلا الدقيق. إذا عملتوا مثلا 3 ملاعق دقيق تعملوا بهذا الشكل مثلا ملعقة كبيرة من زيت الزيتون أو ملعقتان. سنضيف كذلك العسل. طبعا هذه الوصفة لا تحتاج إلى ماء، بهذا الشكل. بسم الله. سوف استخدم الأيادي لأنني سأقوم بعجنها، ثم نبدأ بعجن هذه المكونات مع بعضها إلى أن نحصل على عجين غير ملتصق بالأيادي. بسم الله. غادي نوريكم فقط القوام الذي يجب أن يكون، يعني بالنسبة للناس اللي تستخدم مثلا أي كمية، غادي نوريكم فقط القوام الذي يجب أن نحصل عليه، سواء استخدمت كمية بسيطة أو كمية كبيرة كذا. إذا هذا هو القوام المثالي الذي يجب علينا أن نحصل عليه. تصبح على شكل عجينة بهذا الشكل، وفي نفس الوقت لا تلتصق بالأيادي. إذا بعد ما نوصل لهذه المرحلة، بالنسبة الآن لطريقة الاستخدام، بسم الله. نضع على شكل كمادات، يعني ضعوا الكمادات، يعني مثلا نأخذ مثلا منشفة، نقوم بأخذ منشفة مثلا نغلفها بهذا الخليط، ثم تضع فوقها كمادات. أنا صراحة لا أريد يعني ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، يعني بهذا يعني مثلا تاخذون منشفه، يعني على حسب كل واحد وشنو كيسمي المنشفه عاد. المهم يعني فوطه مثلا، فوطه توضعوا فيها هذا الخليط، ثم تضعوا فوق الخليط كمادات. يعني احاول انني نوصل لكم الفكره. تضعوا فوقها كمادات، يعني مثلا تعملوا مثلا الفوطه بهذا الشكل، توضعوا فيها الخليط هكذا، ثم تضعوا فوق الخليط كمادات. مثلا توضعوا مثلا كمادات، او توضعوا مثلا شاش توضعوا فوقه، ثم تضعوه او تربطوه مكان الصدر عند الأطفال ولا عند الكبار. وكذلك بنفس الطريقة في ظهركم، يعني في الصدر وفي الظهر، وثبتوها بواسطة مثلا شريط لاصق، ثم تقومون بلبس البيجامة أو لبس ملابسكم عادية. تعملوا هذه الطريقة في الليل، وأنصحكم
بأن تضعوا هذه الكمادة على مثلا صدر الأطفال قبل أن يذهب للنوم، يعني قبل الخلود للنوم، ثم تتركوها مثلا من ساعتين أو إلى الصباح، لا مشكلة، المهم المدة من ساعتين إلى 3 ساعات قبل أن تنزعوها. يعني يستطيع كذلك الكبار أن مثلا يحتفظوا بهذه الكمادة إلى الصباح، لا مشكلة، لكن الصغار إذا مثلا لا يستطيعون أو أزعجتهم فأكثر شيء من ساعتين إلى 3 ساعات. حاولوا أن تشغلوهم لكي لا يقومون بنزعها. إذا أحبابي هذه هي الوصفة، أتمنى أن تنال إعجابكم، أو ليس تنال إعجابكم بل تكون نتائج يعني مرضية، وستلاحظوا النتائج فورا بإذن الله تعالى، فبدون أي آثار جانبية. فقط ملاحظة، يعني تأكدوا من أن مثلا أولادكم يعني ليست لديهم أي مشكلة جلدية أو خدوش أو جرح في مكان الكمادات فقط، ولكي يعني لا يتفاعل ويحصل هناك يعني مشاكل أخرى بالجلد. يعني لا ينصح عملها والجلد يعني ملتهب أو به أي مشاكل. ودمتم بخير سالمين، وإن شاء الله أكون أفدتكم في هذه الوصفة. ولا تنسوني من الدعاء، وجزا الله الخير كل من عرف مريض يتألم في صمت وأبلغه بهذه الوصفة أو أي وصفة أضعها في القناة للشفاء. مع السلامة أحبتي.